السلام عليكم. اليوم غنديرو كوريكسيون ديال لابليكاسيون اللي كنا درنا. السؤال الاول اكسبريمي بار لي فيكتور b et l'image de c par le mode ici h de centre a et de rapport k égale 2/3. نجاوبو بعد على هذا السؤال، هذا ساهل. عندنا b et l'image de c، c'est-à-dire ان هاد b هادي راه هي ليماج ديال ديال هاد c هذا، باش بلو مود ici h de centre a et de rapport k égale 3. هادي بالضبط درنا هاد العلاقة هادي. إلا كانت عندي مثلا ان بريم هي ليماج ديال ان، يعني ان اش ديال ان كتساوي ان بريم. اش كتعني بلي فيكتور؟ كتعني ان اوميغا ان بريم كتساوي ك اوميغا ان. اوميغا هو لو سونتر ديال لوموتيسي و ك هو الغابور. مزيان، حنا هنا شنو عندنا بي هي ليماج. بي هي ليماج، هنا هي ان بريم هي ليماج، يعني ان هاد بي هادي راه هي ان بريم، وهاد سي هادي هي هاد ان. هذا لو سونتر، شكون هو لو سونتر؟ هو ا. لو سونتر هو ا والغابور هو 2/3، يعني ان هاد اوميغا هادي راه هي هاد ا هذا، وهاد ك هي 2/3. بون اش غتولي عندنا دابا؟ غتولي عندي ا بي يعني اوميغا ان بريم اوميغا ان بريم، هي ا بي. اش كتساوي؟ هاد العدد ك اللي هو 2/3 عاوتاني اوميغا ان. اوميغا ان هي اوميغا ان. شكون هي ا؟ يعني اوميغا هي ا ا سي. ا سي يعني ان ا بي كتساوي 3 ا. السؤال الثاني عندنا العكس، عندنا هنايا علاقه بلي فيكتور. بغينا نبدا شكون هو لوموتيسي هذا، يعني نحدد شكون هو الغابور وشكون هو لو سونتر وشكون هي لو بوين شكون هي ليماج ديالها. نفس العلاقه اللي عندنا هنا غنحاولوا نصايبوها. دابا غنمشيو للعكس، دابا عندي هذه وغنقلبوا على هذه. هنا لو بوين اللي كيتعاود شكون هو اي. هي اي وهنا هي اي. مشينا انا عندي اوميغا وانا عندي اوميغا، صافي دير ان هاد اي هذا هو لو سونتر، وهنا العدد ناقص 3/4 هو الغابور. مزيان، دابا هاد ان بريم شكون هي هنا؟ هي او. ان بريم هي او، صافي دير ان او راه هي ليماج ديال من؟ ديال هاد العدد هذا اللي هو ديال هاد لو بوين هذا اللي هو اف. صافي دير عندنا اش ديال اف كتساوي لنا او. اش ديال اف كتساوي او، يعني ان او هي ليماج ديال اف. ان بريم هي ليماج ديال ام. ان بريم هي ليماج ديال ام، يعني اش ديال ام كتساوي ان بريم. هنا عندنا او هي ليماج ديال اف، صافي دير ان اش ديال اف كتساوي لنا او. اش ديال اف هذه كتساوي هاد لو بوين هذا اللي هو او. Déterminer le centre et le rapport de l'homodicée H' qui transforme A à B. déjà عطينا ان A تتحول ب، يعني ان B هي ليماج ديال A. dans les cas suivants عطينا هنا واحد دوكا نبداو بالاولانيه. عطينا هنايا 2 اوميغا A زائد 3 A B كتساوي فيكتور نول. حنا عندنا لوموديسي كيحولنا A الى B. A الى B. هنا غندير علاقه شار. عندنا هاد الفيكتور A B، الفيكتور A B هي ندخلو عليها لو بوين ا او لو بوين اوميغا، صافي عندنا ا اوميغا زائد اوميغا بي. هنا درنا علاقه ريلاسيون دو شارب. مزيان، من بعد غادي نحاولو نشرو هادي، غتولي 3 ا اوميغا زائد 3 اوميغا بي. هنا عندي 2 اوميغا ا وهنا عندي 3 ا اوميغا، باش نجمعهم خصني نكون بحال ياك. دونك هنا ا اوميغا غتولي هي نقلبهم، غتولي ناقص 3 اوميغا. 2 اوميغا ا هي ناقص 3 اوميغا ا زائد 3 اوميغا بي كتساوي فيكتور نول. 2 اوميغا ا ناقص 3 اوميغا ا هي ناقص اوميغا ا زائد 3 اوميغا بي كتساوي لنا فيكتور نول. حنا قلنا بان بي هي ليماج، صافي بي اللي غتكون في هاد الجهه الاولانيه، يعني خص تكون بي. نخليو هنايا 3 اوميغا بي نخليوها وغادي نحولوها للطرف الاخر، على حيت بي هي ليماج، بي غتكون في الطرف هذا. مزيان، دونك 3 اوميغا بي كتساوي اوميغا ا، يعني ان هذه اللي غنحولها لهنا. دونك اوميغا بي شحال غتولي؟ غنحيد 3 نقسم عليها، يعني في الوحده 3 اوميغا. دونك شكون هو هاد لوموتيسي هذا؟ هو دو سونتر اوميغا اي دو رابور 1/3. دونك اش بريم لو سونتر هو هاد اوميغا اللي كتعاود، وشكون هو الرابور؟ هو 1/3. بطبيعة الحال كيحولنا بي الى ا، يعني بي تكون هنا بي الى ا. ترانسفورم ا الى بي، ترانسفورم ا الى بي، يعني بي هي ليماج. ترانسفورم ا الى بي كما قالنا، يعني ان اش بريم دو ا كتساوي لنا بي. عقل على شي مزيان. ندوزو الحالة الثانية. عطينا هنا عطينا اوميغا بي كتساوي ناقص 1/2 بي ا. نفس الشيء هنايا نديرو علاقة شارب، هي كترانسفورم ا الى بي. دونك عندنا هنا اوميغا بي كتساوي ناقص 1/2 بي ا. نديرو علاقة شارب، هاد بي ا هادي ندخلو على اوميغا تولي هي بي ا زائد اوميغا ا.
نشرو دابا تولي هي ناقص واحد على جوج بي ا ناقص واحد على جوج اوميغا ا. رجعو عاوتاني قالنا اوميغا ان هاد لوموتي سي اش بريم كيترانسفيرم ا الى بي، يعني بي هي ليماج، يعني ان بيرس تكون في الجهه. دونك نجيبو هاد ناقص واحد على جوج بي اوميغا نجيبو نعطيها الطرف هذا، غتولي هي اوميغا ا زائد واحد على جوج بي اوميغا كتساوي ناقص واحد على جوج اوميغا ا. نلاحظ ان هنا عندي اوميغا بي وهنا عندي بي اوميغا، ميمكنش نجمعهم حتى يوليو بحال بحال. دونك هادي خصني نقلبها، قلبنا غتولي موان، تولي ناقص واحد على جوج اوميغا بي كتساوي ناقص واحد على جوج اوميغا ا. دابا يمكن ليا نجمع هادو، اوميغا بي ناقص واحد على جوج اوميغا بي هي واحد على جوج اوميغا بي كتساوي ناقص واحد على جوج اوميغا ا. هنا عندي واحد على جوج هنا عندي واحد على جوج، نقدر نختزلهم، غتولي عندي اوميغا بي كتساوي ناقص اوميغا ا. دونك شكون هو هاد لوموتيسي هذا اش بريم؟ هو دو سونتر اوميغا شحال غابور هي ناقص واحد ترانسفورم ا الى بي، ça veut dire ان ليماج ديال ا هي بي، ça veut dire ان اش بريم دو ا ايكال ا بي. هذه هي ليماج، هذا هو لو بوان، يعني اش بريم دو ا كتساوي لنا بي. سالينا دابا لابليكاسيون ندوزو واحد لي بروبريتي دو ترانسفورماسيون. بروبريتي دو ترانسفورماسيون، اول حاجه بروبريتي دو لا سيميتري سنترال، عندنا بروبريتي دو كونسيرفاسيون. عندنا هاد السيميتري سنترال كونسيرف لانيمون دي بوين اي لو كوفيسيون دالينيومون، يعني ان مثلا عندي واحد لو بوين ا بي سي، هادي 3 بوين الينيي حتى ليماج ديالهم، ça veut dire ان ا بريم بي بريم سي بريم اللي هما ليماج ديال ا بي سي حتى هما كيكونوا الينيي. كيفاش هاد كوفيسيون دالينيومون؟ هنا الا شفتها هادي في الاول ديال العام ديال مثلا عندي ا بي و سي 3 بوين الينيي، كتعني بلي فيكتور، كتعني ان مثلا ا سي كتساوي ك ا بي، ياك؟ ملي غندير هنايا ملي غندير سيميتري سنترال شنو غنلقى؟ مثلا ا بريم سي بريم كتساوي نفس الكا، يعني ان ديك الكا كيبقى هو بلي سيميتري كتساوي نفس الكا ا بريم بي بريم، يعني ان ديك الكا ما كيتبدلش، ديك الكا هو كوفيسيون دالينيومون. يعني مثلا ا بي سي 3 بوين اليني، يعني ان ا سي كتساوي ك ا بي، حتى ملي كندير كنعاود مثلا ا و بي و سي بلي سيميتري ديالهم كيبقى ليا لو ميم كا. مزيان، لا سيميتري سنترال كونسيرف لو ميليو، يعني مثلا الا عندي مثلا اي هو الميليو ديال ا بي، ياك؟ سافي دير ان مثلا ملي غندير سيميتري سنترال كيولي مثلا عندي ا بريم بي بريم شكون هو الميليو ديالها؟ هو ليماج ديال ديك اي. لا سيميتري سنترال كونسيرف لا ديستانس، يعني ان المسافات ما كتبدلش. ولا سيميتري كونسيرف لا ميزور دي زونغل، يعني مثلا عندي واحد الزاويه ودرنا لا سيميتري كتبقى نفس القياس، نفس لا ميزور. لا سيميتري سنترال كونسيرف باراليليزم اي لورتوغوناليتي، مثلا عندي واحد دو دروات باراليل سيميتري تاعهم كيبقى باراليل، عندي واحد دو دروات اورتوغونال سيميتري كيبقى اورتوغونال. كتلاحظ هنا بان سيميتري اكسيال نفس هاد لي 5 فراس كيتعاودوا هنا، يعني ان السيميتري اكسيال حتى هو كونسيرف لانيمون دي بوين اي لو كوفيسيون دالينيمون، حتى هو كونسيرف لو ميليو، يعني سيميتري اكسيال كونسيرف لا ديستانس. نفس الشيء بالنسبه لا ميزير دي زونغل، نفس الشيء بالنسبه باراليليزم اي لورتوغوناليتي، يعني سيميتري سنترال واكسيال بحال بحال. شوفوا الترانسلاسيون حتى هي بحالهم. La translation conserve l'animaux des points et le coefficient d'alignement. La translation conserve le milieu. La translation conserve la distance. La translation conserve la mesure des angles. الشيء بالنسبة للباراليليزم اي لورتوغوناليتي. في كاختلاف كاين في لوموتيسي نرد البال. لوموتيسي حتى هو كونسيرف لانيومون دي بوين اي لو كوفيسيون دالينيومون، يعني كيبقى لوموتيسي كونسيرف لو ميليو، مزيان. ولكن بالنسبه لا ديستانس لا، لوموتيسي نو كونسيرف با لي ديستانس. كما شفنا مثلا في الاول كانت عندي مثلا واحد قطعه ا بي، ملي درنا لوموتيسي بواحد لي رابور 3 شنو وقع؟ بان ديك القطعه كبرات، يعني ان لا ديستانس ماشي بحال بحال، يعني ان لوموتيسي نو كونسيرف با لي ديستانس. Mais l'homoticé conserve la misère des angles et l'homoticé conserve le parallélisme et l'orthogonalité. في كاين اختلاف غير في لا ديستانس، يعني ان لوموتيسي نو كونسيرف با لي ديستانس، يعني حيت لوموتيسي اما كيكبر ديك لا ديستانس اما كيصغرها، دونك نو كونسيرف با لي ديستانس. شوف واحد لابليكاسيون هنا، soit ABC un triangle I milieu de BC, on considère deux points B' et C' tels que عندي فيكتور ا بي بريم كتساوي 2 تيار ا بي اي ا سي بريم، لو فيكتور ا سي بريم ايكال 2 تيار ا سي. جي هو الميليو ديال السيغمون بي بريم سي بريم.
En considération de la question هذيك, en considération l'homoticité, montrer que les points A et J sont alignés. يعني خصنا بأنهم alignés باش بهاد l'homoticité. خصنا ناخد شي l'homoticité باش نبين أن هادو alignés. يعني بزز من اللي خصني نستعمل l'homoticité هنايا باش نبين أن هاد les points A et J sont alignés. رسموا هاد لا فيغور. هادي هو التريونغل اللي عندنا A B C. شنو عندنا عاوتاني؟ عندنا E ميليو ديال B C. هادي هي E ميليو ديال B C. من بعد عندنا ا بي بريم هي دو تيير ديال ا بي. صافي قلنا هاد ا بي هادي نقسموها على 3 وناخذوا جوج. هادي نقسموها على 3 ناخذوا جوج غتجي جوج مثلا ا بي بريم هي هنا. نفس الشيء عاوتاني ا سي بريم هي جوج على 3 يعني ا سي نقسموها على 3 واحد وناخذوا جوج. هادي هي جوج يعني هادي هي سي بريم. شنو عندنا؟ عندنا جي هو الميليو ديالها ديال بي بريم سي بريم. هذا هو الجي. مزيان. انا بغينا نبين ان ا اي جي سون اليني. يلا نديرو لا كوريكسيون دابا. عندنا ا بي بريم كتساوي جوج على 3 ا بي اي ا سي بريم كجوج على 3 ا سي. نحولوا هادو لوموتيسم. هاد العلاقه نحولوها لوموتيسم. لو بوان اللي كيتعاود هنا هو ا ولو بوان اللي كيتعاود هنا هو ا والعدد ديك اللي عندنا هنا وجه 3 والعدد اللي عندنا هنا وجه 3. دونك نقدر ناخذ لوموتيسي دو سونتر. دونك اون بو اون كونسيديري لوموتيسي اش دو سونتر. شكون هو لو سونتر؟ هو ا والرابور هو جوج دو تيار يعني جوج على 3. يعني الرابور هو جوج على 3. مزيان. الا خدينا هاد العلاقه هادي ا بي بريم كتساوي جوج على 3 ا بي. شنو كنقدر يعني ان شكون يعني ان الصوره ديال بي شكون هي بي بريم. يعني ان بي بريم هو ليماج ديال بي. يعني ا ديال بي كتساوي بي بريم. يعني ا ديال بي كتساوي بي بريم. وهنا عندنا سي بريم هي ليماج ديال سي. صافي ان ا ديال سي كتساوي لنا سي بريم. ا ديال سي كتساوي سي بريم. حنا عارفين بان بويسكو اي لو ميليو ديال بي سي اي جي هو الميليو ديال بي بريم سي بريم. حنا عارفين بان هاد لومونتيسي كونسيرف لو ميليو. عندنا بان اي هو المنتصف ديال بي سي وهاد الجي هذا هو المنتصف ديال بي بريم سي بريم. شنو كتعني؟ انا لوموتيسي كونسيرف لو ميليو يعني ان هاد الجي هادي راه هي ليماج ديال اي. هاد الجي هادي راه هي ليماج ديال اي باغ لوموتيسي اش. يعني اش ديال اي كتساوي لنا جي. اش ديال اي كتساوي جي. واش كتعني اش ديال اي كتساوي جي؟ حنا عرفنا في الاول بان مثلا عندي واحد لوموتيسي اش دو سونتر اوميغا و اش ديال ام كتساوي ام بريم. شنو كتعني؟ ان ا و ام مثلا اوميغا و ام و ام بريم سون الينيي. ياك علاش؟ حيت كتكون حل على نضرب بيناتهم. دونك اش ديال اي كتساوي جي. شنو كتعني؟ كتعني ان هاد لي بوين هادو سون الينيي. يعني ان ا و اي و جي سون الينيي. علاش؟ حيت ان جي هي ليماج ديال اي باش بلوموديتي دو سونتر ا. لو سونتر ا ça veut dire ان ا هاد لو سونتر هذا وهاد لي بوين كيكونوا عندنا الينيي. كيكونوا الينيي.